بدر سلفني من نعاسك نعاس، من نومك اللي تكنزه عطني شوي، انا بعدك من السهر حسني حاس، تلاشت امالي وضاعت هقاوي، دوامة اوهام ومدارات واقواس، هدت عزومي وذبحتني وانا حي، احس بوحي في الهوى داخل الراس، ما ينتعالج بالعقاقير والكي، نوبه وغيبوبه وسجه وهو جاس، اروح للدكتور وارجع وهي 4 سنين اجحد غرابيل الاتعاس، والمشكلة زادت علي السنة ذي عقب اتساعة خاطري صرت حساس، حتى الرفيق الكفو مقبل منه شي، واخفقت واجد في التعامل مع الناس، مدري البلا في الناس ولا البلا في، يمكن سبب هالحال سلطة من الياس، ولا زكاة اللعب والطيش والغي، تجمعت جمرة وميسم ومقباس، وابطأ على جلد الجمل واسمه هني، قدمت لي معروض شكوى من الباس، باسمي وتوقيعي وبكتابتي يدي، على كريم ما يرده بالافلاس، ما دوم بيبانه متاريس، وعصي اقرب العبده من تناهيد الانفاس، ما ترد هالهقوات وتعود ضمي.